الا بغيت نحط تيك بروفيت ديالي كنحط من الاول شنو هو النيفو ديال التيك بروفيت ديالي. دونك الا بغيتي تريدي في لي مارشي يو اس تو سامبلومون اول حاجه تحل تريدين فيو. شكون اللي ربح معنا الجيف واي ديال $20 اللي كنعطيوها في كل فيديو. دونك لو سوجي ديالنا ديال اليوم يكون كيفاش نتريداو لي زاكسيون يو اس ان كونتيم. حيت كما كتعرفوا الغالبيه ديال لي تريدر اكطوالمون في المغرب ولا في الموند العربي كيتريداو الفوركس. دونك ساهل سي فاسيل انهم اكسيديو المارشي ديال الفوركس، يعني كيتريداو في الميتا تريدر 4 MT4 الاختصار ديالو. ولكن بزاف منكم سولوني كيف انا بغيت نتريدي لي زاكسيون يو اس ولكن مازال ما بغيتش ندخل الغيال، مازال ما بغيتش نحط واحد لو كابيتال غيال، بغيت نشوف كيفاش هذاك لو مارشي كيتحرك، واش نقدر نولفو، كيفاش كيتحرك فيه لو بري، نولف الحركه ديالو لوفيرتور لا كلوتور. دونك ورينا عافاك كيفين نقدروا نتريديو هاد لي زاكسيون يو اس اون ديمون، ناشوتيو دي زاكسيون نبيعوهم ونولفوا لي زوتي ديال لي زاكسيون يو اس، عاد نقدروا ندخلوا اون ريال. دونك في هذا الفيديو غنتكلموا على شنو هما التولز اللي تقدروا تريديو فيهم في لي مارشي يو اس وغنشرحوهم اون ديتاي. واهم حاجه قبل ما ندخلوا لهذا الشيء نتكلموا على لامبورطونس ديال الديمو، حيت بزاف ديال الناس تيتفرجوا في شي فيديو ولا دو فيديو ولا كيتفرجوا حتى في لا فورماسيون غراتويت اللي دايرنا بور لي ديبيوتون بالنسبه للتريدين اللي كاين ليان ديالها في الديسكريبسيون لتحت، كيتموتيفا وكيقولوا راه جي بيان كومبري وكيدخلوا للغيال ديريكتومون كيخسروا. علاش؟ حيت واخا تو ميتريز هذا بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال لي تيرم، بزاف ديال لي تكنيك، وكان عندك ان بلان دو تريدين، مي الا ما كان مازال ما كتعرفش تستعمل كيف الباي ولا سيل ولا لي زوتي باش تلونسي اوردر ديالك، يقدر يكون لو بروبليم هو انك تلونسيتي بواحد لوردر مزيان مي ما عرفتيش تسد لوردر ديالك تو سامبلومون، ولا ما عرفتيش تشري لو نومبر ديال لي زاكسيون سوفيزون في هذاك لو تريد. دونك ضروري انك تعلم في الديمو عاد دخل الغيال. دونك الديمو عنده بزاف ديال عنده بليزيور امبورطونس. لامبورطونس الاولانيه كيف ما قلنا هي سو فاميلياريزا افيك لي مارشي فينانسي تو سامبلومون. يعني انت داخل واحد لو مارشي جديد، انت كنتي كتريدي في الفوركس، لا دخلتي للمارشي يو اس مثلا غتلقى واحد الاختلافات كبيره على في الحركه ديال السعر، كيفاش كيتحركوا لي ستوك، لا بالنسبه لو بلان دو تريدين، لا بالنسبه ليكزيكوسيون فيه. يعني هادشي كامل خاصك تولفو. عاوتاني الا سويتشيتي مثلا من لي زاكسيون يو اس مشيتي لي زاكسيون تورك كتلقى نفس الحاجه. الا بدلتي من المارشي دي زاكسيون مشيتي لي مارشي دي زوبليغاسيون لي بون دو تريزور ولا مشيتي للكريبتو موني، غتلقى واحد الاختلافات كبيره. دونك ضروري قبل ما ندخلوا ان مارشي فينونسي واخا نكونوا قدام في التريدين، ضروري ما ندوزو بالديمو باش نولفوا سو فاميلياريزي مع هذاك المارشي. الثانيه هي ابروندر يوتيليزي لي زوتي دو تريدين تو سامبلومون، كنتعلموا كيفاش فين هو لو بوطون ديال باي، فين هو البوطون ديال سيل، كيفاش قبل ما ندخل لي نومبر دو تيتر ديالي، كيفاش الا بغيت نسد لا بوزيسيون ديالي كيفاش نديرها، شنو الفرق ما بين ماركت اوردر ليميت اوردر وهادشي كامل. الا ما كنتوش مازالين عارفين شنو هو الفرق بيناتهم، راه حاط ليان تحت توجور ديال لا فورماسيون غراتويت ديالنا بور لي ديبيوتون، راه شارحين فيها في لا فيديو 6 لا تيرمينولوجي ديال في دي تريدين، شرح الفرق ما بين ماركت اوردر ليميت اوردر ستوب ليميت ولي ديفيرون تيب دي زوردر. و تروازيامون بور تيستي فوتر بلان دو تريدين، يعني انت داخل الديمو بيان سور عندك ان بلان دو تريدين ديالك. الا ما كانش عندك ان بلان دو تريدين راه تو ني با ان تريدر، حيت ضروري خاص يكون عندك واحد لو بلان اللي كتعرف فيه 100% لي ديفيرون سيناريو اللي يقدروا يطراو، والا طرا واحد في هذوك لي سيناريو شنو لا رياكسيون اللي ديرها، واش تسد لا بوزيسيون، واش تخلي لا بوزيسيون، واش تنقص من السايز ديالك. دونك كتيستي هذاك لو بلان دو تريدين ديالك بواحد لارجون فيرتوال. يعني كونت ديمو كيعطيك مثلا واحد لارجون فيرتوال انت اللي كتختارها، يا اما $100,000 يا اما $200,000، مي كتكون فيرتوال. يعني كنديروا بها اون سيمولاسيون الا كان عندنا في هذاك لو مونطون في الواقع، وليكزيكسيون بيان سور كتكون تقريبا بحال الواقع، سا ديبون على التيب دو مارشي، مي كتكون محاكيه للواقع. دونك بلاص ما تيستي بفلوسك ديال بصح وترتكب فيهم اخطاء، سي ميو انك تيستي لو بلان ديالك وتيستي لي زيكسيكسيون كلهم في ان كونت ديمو اللي تقدر تخسر فيه، وتقدر تخسر فيه ماشي لو بلان دو تريدين اللي خسرك، مي هذاك لا موفيز اوتيليزاسيون ديال هذوك لي زوتي باش على فان تكون ميتريزي مزيان واج لو ريال. وبيان سور هذا هو لو بوين ديالنا فينال، هو اننا كنبريباريو الريال. هادشي كامل هو لا بريباراسيون ديالك للريال. بيان سور الديمو عنده شي حوايج ماشي حوايج خايبين، مي حوايج اللي ما يقدروش
يعلمهم لك الديمو. باغ اكزومبل هي لا ميتريز ديال لا بسيكولوجي لي زيموسيون. بيان سور الا عطيتك $100,000 سي ان كونت فيرتويل، يعني الا عطيتك قلت لك خسرها اليوم تقدر تخسرها كامل، وابخي نص ساعه ولا ساعه ما تحس بشي تانيب ديال الضمير ولا شي بيرت. مي الا كنتي في الغيال وعندك ان كابيتال ديال $10,000 وخسرتي منها $20 ولا $30 ولا كتريدي بهذاك لو ريسك ديال $30 $40 تكون بلو ديسيبليني. الا كنتي واخد اون بوزيسيون اللي مغيسكي فيها $2,000 ولا $3,000 ولا حتى $100,000 بان كونت ديمو، حيت سو سون سي د لارجون فيرتويل وتماك راه لارجون ديالك بصح. دونك النصيحه اللي نقول لكم ملي تكونوا كتريديو في الديمو ديروا واحد لا سيمولاسيون غيال، والتزموا يكون عندكم واحد الالتزام. يعني كنتي باغي تدخل ان كابيتال ديال $5,000 حط في الديمو ديالك ايغالمون $5,000 وتريدي بنفس لو ريسك، وحاول تلتزم انك بحال اللي كتريدي في المارشي باش على الاقل تولف شويه لا بسيكولوجي ديالك. دونك هذا هو الديمو اللي ما يقدرش يعلمك ليه هو لا ميتريز ديال لا بسيكولوجي. اور هذا الشيء يساعدك بزاف باش تميتريزي لو بلان ديالك ديال التريدين وباش تولف ان نوفو مارشي بحال المارشي يو اس اللي كان جديد عليك. دونك بالنسبه للشارتين اللي تقدر تستخدموه ولا بغيتو تريديو وديروا اون سيمولاسيون في المارشي يو اس، كاين برومييرمون تي دي اميروتريد اللي فايتين درنا، سي ان بروكر اللي فايتين درنا واحد لا فيديو عليه على المنصه اللي كيعطيو ولا التولز ديال شارت اللي كيهضر اللي هو ثينك ان سويم. وعندنا تي سي 2000 حتى هو سي ان نوتي ديال الشارتين اللي كيعطيك ايغالمون لا بوسيبيتي تريدي اون ديمو. هادو جوج ممكن تكلمنا عليهم. مي كاين ايغالمون تريدين فيو هو اللي كنخدم به دابا اكطوالمون، يعني خدمت ثينك ان سويم، خدمت تي سي 2000 بجوجهم كانوا سي بيون، وايغالمون دزت التريدين فيو حيت ابخي ليكسبيريونس ديالي لقيت كو عنده واحد لا فليكسيبيليتي في الشارتين ديالو، وكيعطي بزاف ديال التولز، كيعطي بزاف ديال لي زوتي، و ايغالمون سي فاسيل ا اوتيليزي. دونك سي بور سا سويتشيت الشارتين ديالي بور تريدين فيو. يعني الا كنتي كتريدي مثلا مع ان بروكر باغ اكزومبل لايت سبيد ولا تريد زيرو ولا تريد نت ولا سا ديبون البروكر ديالك، ممكن تاخذ من البروكر ديالك غير الكارني دور وتستخدم تريدين فيو كوم ايطون لوتي ديالك ديال الشارتين، واللي غنشرحو دابا في لا فيديو كيفاش تريدي فيه اون ديمو لي زاكسيون يس. دونك الا بغيتو تاكتيفيو تريدين فيو راه حاط ليان دافيلياسيون ديالي في الديسكريبسيون لتحت تو سامبلومون، حيت بالنسبه لي تريدين فيو هو احسن شارتين بروفايدر اللي كاين في الماركت، و ايغالمون كي عنده دي بري اللي غنشوفوهم اللي بالنسبه لشي واحد اللي باغي يمشي يسكيل نيكست ليفل انهم زعما دي بري اللي سينيفيكاتيف، يعني قلال بزاف بارابور للتولز والسوبور اللي كيعطيو. دونك تريدين فيو تو سامبلومون الا كنتي يلاه بادي نو بي ريان فيهم، يعني $0 يعطيك لاكسي لي مارشي يو اس. بيان سور ديلاي الداتا، يعني مثلا المارشي يو اس كاين اكطوالمون دابا مع مثلا لوغ اللي كاينه دابا مثلا هي جوج عندهم، انت كيعطيك الداتا ديال $2، يعني ديما معطله ب 15 مينوت ولا 10 مينوت، حيت بيان سور ريل تايم داتا كتخلص عليها الفلوس. دونك انت الا كنتي بادي زعما ما تصدعش راسك من هادشي، سير لو بلون بازيك ما تخلص والو، تعلم غير التوز، شوف الشارت كيفاش كيتحرك في لي مارشي. ابخي الا بغيتي تطور راسك وبغيتي دير اون بون سيمولاسيون، يعني ريل ماركت تريدي بحال اللي المارشي اللي كيتحرك دابا هو اللي المارشي اللي عندك في الشاشه، يمكن لك دوز تو سامبلومون البرو ولا البرو بلس، سا ديبون على انت لو بلون ديالك دو تريدين كيفاش داير، شنو هما لي زوتي اللي كتستخدمهم. ولكن بالنسبه ليا ان شي واحد يلاه بادي وباغي يتعلم في الريل ماركت، يعني البرو تو سامبلومون $15 ماشي شي حاجه باغ موا بارابور انت فوزيت دي تريدر، يعني باغيين ديروا دي $2,000 $10,000 في الشهر، ويعني فين تبان $15 ولا تا $60 الا خلصتوها، الا كانت بوغ لو بيان ديالكم اللي كنتو ترتاحوا في الشهر وما كانش الشرط يتخوانسا ويكون عندكم بزاف ديال لي زوتي. دونك تو سامبلومون هاد لو لين تا هو تلقاوه في الديسكريبسيون لتحت الا بغيتو تشوفوه، ديال كومباريزون اونتر لي بلون ديالهم، يعني كل بلون شنو كيعطيك وشنو كيعطيك. دونك البرو ولا البرو بلس يعني سا ديبون نتايا شحال باغي من الانديكاتور تحطو في الشارت، وشحال من الشارت لاي اوت، يعني شحال من النافذه بغيتيها من الشارت، يمكن لكم تاكسيدو هادشي وتشوفوا. مي توجور البرو تو سامبلومون الي سوفيزون. اهم حاجه عندي هو الاكسترا داتا، يعني مثلا حنا كنتريدو في المارشي يو اس لي ستوك ديالنا 99% منهم تيكونوا في الناسداك ولا في النايزي. دونك تو سامبلومون واخا تاخذ مثلا البرو ولا تاخذ البريميوم ما هيعطيوكش ريل تايم داتا بالنسبه لهاد لي دو ستوك، يعني يعطيوك بزاف ديال لي زوتي. مي الا بغيتي الريل تايم داتا تو سامبلومون كتزيد $2
باغ اكسشينج، يعني تو سامبلومون من افخي ما كتشريه كتاخذ مثلا كتشري الناسداك الريل تايم داتا ديال الناسداك والنايز يعني بجوجهم ب 4 دولار، يعني 4 دولار و15 دولار يعني 19 دولار باغ موا. سي سوفيزون انك تريدي ودير اون سيمولاسيون لايف. يعني بالنسبه ليا 2 موا ولا 3 موا تخلص فيهم هذا المبلغ باش تتعلم اون ديمو ابخي تدخل الريال، سي سوفيزون pour toi. Donc trading view tout simplement la بغيتي تريدي معايا لايف، بغيتي تريدي معانا لايف شاك جور غنحط اللين ديالي في الديسكريبسيون تحت ديال الجروب ديالنا سور ديسكورد. يعني تو سامبلومون درتي هادشي دخلتي لتريدين فيو كتحل لي مارشي يو اس، كتشوف الواتش ليست ديالها شنو اللي حاطين وتريدي معايا لايف. يعني كتشوف لي سيناريو باغ اكزومبل الا حاضر لو ستوك اميو، قلت كنقول لكم انا حاضر لو ستوك اميو، حلوا لو ستوك اميو شوفوا قدامكم هذا لو ستوك كيفاش كيتحرك، شوفوني لو بوين دونطري ديالي فين كندخل كيفاش كنجيري لا بوزيسيون ديالي. دونك كتلقاو لو لين في الديسكريبسيون تحت. هذه تكون طريقه من الطرق انكم باش تطوروا المهارات ديالكم في المارشي يو اس. وبيان سور انت تيستي لي فيزيون ديالك، تيستي لو بلان دو تريدين ديالك اضافه على هاد لا بوسيبيتي باش تريدي معنا لايف. دونك تو سامبلومون ابخي ما كتدخل تريدين فيو كتلقى واحد البوطون هنايا لتحت فيه ستوك سكرينر تكست نوت داكشي كامل. ابخي كاين بيبر تريدين. اون فوا كتبرك على البيبر تريدين كيحل لك واحد لونغل بحال هكا، يعني كيعطيوك تقريبا واحد 100,000 دولار كوميطون واحد لي فون فيرتوال اللي تقدر تريدي فيها بجميع لي مارشي اللي عندك فيهم لاكسي. بيان سور تريدين فيو كيعطينا لاكسي لي مارشي يو اس. دونك باغ اكزومبل المارشي يو اس دابا سادين دابا، مي اون فوا بغيت نشري باغ اكزومبل هاد لاكسيون تو سامبلومون نجي نبرك على هاد لوتي ندير شو باي اند سيل بانل، هيعطيني هاد لوغتر بحال اللي قلتي واحد ليفل 1 كيعطينا فين شنو هو اقرب سيلر واقرب باير. يعني مثلا انا بغيت نشري كنبرك على باي كيطلع ليا لا بوسيبيليتي انني شحال لا كونتيتي لو نومبر دو تيتر، يعني بغيت نشري 1000 تيتر باغ اكزومبل من هاد لو ستوك، واش بغيت نشري بان ماركت اوردر ولا بالليميت اوردر، كنحدد انا لو بري اللي بغيت نتلونسا به، ولا مثلا اون فوا تلونسيت في لو بري ديالي فين بغيت نحط لو ستوب ديالي. يعطيك لا بوسيبيليتي تو سامبلومون الا بغيت نحط تيك بروفيت ديالي كنحط من الاول شنو هو النيفو ديال تيك بروفيت ديالي ومن الاول النيفو ديال ستوب لوس ديالي. يعني اون فوا كنبرك على باي عارف كو باغ اكزومبل انا نشري في النيفو ديال 32 75 غنحط تيك بروفيت ديالي مثلا في 32 95 وستوب لوس ديالي باغ اكزومبل في 32 00. باغ اكزومبل اون فوا كندير باي دابا حيت لو مارشي يو اس زعما المارشي يو اس ساد دوكو ما يتلونساش لوردر ديالنا. دونك تو سامبلومون هادشي كيفاش بغيتي هادشي كيف الا بغيتي تريدي لايف في لي مارشي يو اس تو سامبلومون كتحل الاوردر بانل ديالك تو شوازي ليميت اوردر ولا الماركت اوردر ديالك. تو سامبلومون ملي كتبرك على باي كيطلع لك لوغتر ديالك. تو سامبلومون دابا ما يقدرش يتلونسا لوغتر حيت لي مارشي يو اس سادين. مي هادشي الا بغيتي تريدي لايف في المارشي يو اس كما قلت لكم قال لنا لا سيسيون اي اوف حيت لي مارشي يو اس ما كيتحلوا حتى التوقيت ديال الجي ام تي في التوقيت ديالنا حاليا هو كيتحلوا ما بين 1:30 و 8 الليل. دونك ابخي ما كيزيدوا ساعه هنا في المغرب كي بيان سور سي نورمال يطلع لوفيرتور ديال المارشي ما تبقاش مع 1:11 تولي مع 2:11 ل 9. دونك الا بغيتي تريدي في لي مارشي يو اس تو سامبلومون اول حاجه تحل تريدين فيو تخري معاهم كونت ما تحتاجش تخلص والو في الاول غير تفاميلياريزا مع لو موفمون ديال لي ستوك. دخل مع الوحده باغ اكزومبل دخل لو جروب ديالنا سور فيسبوك ولا الجروب ديالنا سور ديسكورد تشوف لي ستوك اللي ديجا حنايا مسيليكسيونيهم هتمشي هتشوفهم كيفاش كيتحركوا اون فوا يتحل المارشي مع الوحده ونص. الا بغيتي تريديهم تو سامبلومون تحل هاد الاوردر بانل ديالك وتبرك على باي ولا سيل وتيكزيكوت لوغتر ديالك. اون فوا الا بركتي على باي تو سامبلومون الا بغيتي تبيع لا بوزيسيون ديالك تبرك تدخل نفس لا كونتيتي ديالك وتبرك على سيل باش يتباع لوغتر ديالك. وبيان سور الا بغيتي تعرف الفرق كيفاش تخدم الليميت اوردر شنو هو الفرق ما بين الليميت اوردر ماركت اوردر ستوب اوردر كنا كاينه لو لين في ديسكريبسيون لتحت ديال نوتر فورماسيون غراتويت اللي كندويو فيها على لا تيرمينولوجي. و تو سامبلومون ابري ما تفاميلياريزا مع لو موفمون ديال لي ستوك دوز زعما ان كونت بايون في تريدين فيو اللي في التوتال ديالو زعما ما يساويش اكثر من 19 دولار. تريدي لايف يعني ريل تايم داتا كيفاش كيتحرك المارشي بالدقيقه والثانيه. وابخي ما ولفتي تريدين في الديمو ديك الساعات عاد تشوف تجمع ان كابيتال ديالك وتحطو في ان بروكر وتقدر تريدي بها لايف. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو تكون
تكونوا استفدتوا منها وتكونوا تعلمتوا بزاف ديال الحوايج والاهميه ديال الديمو كيفاش تستخدموا تريدين فيديو. دونك الا عجبتك لا فيديو بيان سور لايكيها وسبسكرايبي في لاشين ديالنا، ولا عندك دوطخ كيسيون دوطخ سوجيستيون خليها لنا في الكومونتير لتحت. وبيان سور دابا هتطلع كيلكو باغ هنا في السكرين شكون اللي ربح معنا الجيف واي ديال $20 اللي كنعطيوها في كل فيديو ايدوكاتيف. دونك اون فوا لا طلعت سميت كومينطون انت هو اللي ربحتي الجيف واي ديالنا من لا ديرنيير فيديو. contactez-nous sur notre groupe Facebook تو Alpha Mastermind باش نعطيوك الجيف واي ديالك. صيفطنا الايميل ديالك sur PayPal ونعطيك الجيف واي ديالك. دونك الا بغيتي انت كل فيديو تربح فيها $20 ما عليك غير تلايكي لا فيديو تكون سبسكرايبر في لاشين ديالنا وتكومونتي لتحت. وبيان سور تكون تو في بارتي من لو جروب ديالنا فيسبوك تو Alpha Mastermind. دونك الى فيديو واحد اخر نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم وباي باي.